يقولون يا ابن جخير لا تقفل الجوال، وانا اقول جوالي على طول شغالي، لكن وين تبغى نفتخ نجد رسال مع شف بالي خارج حدود الارسالي في جوج الخلا ما هي بله للدبش مدهال ولا هي نسيني اهلي قبل جوالي علشانها خليت طرد الهوى والاعمال، وخليت شغلي الاول وشغلي الحالي، ولا لاح براق سرى في عروض خيال قعدت اتبعه لو كان ماني وبالي عليه اظلم ظلامتها البن الفنجال وحب مثل حب النوارة لتسوالي اللي ادري في خايع قبل ادوج حساب ما غبط لك بحكمه ولا تالي غني نفس بالله ما ترجعت راعي المال لو اني بعض الاوقات ما املكه ولا ريال يشح الزمن ويجود والحال هو الحال ولا خاسر الا من خسر طاعة الوالي، لكن الرجال حقوق عندي وانا رجال مثل ما لهم عندهم مثل الامثال، خلقنا على الدنيا رجاجيل وابن رجال نشوم ونقوم ونقطع الدرب لا طالي، وانا الله خلقني ما اقبل اللاش ولا انذال واعز الخير واقصر يدينا من عالي ولا خاطب الجاهل ولا جامل العقال ولا خاوي الرجال لو رحت بالحالي، وترى خوة الرجال عيب على الرجال راهن على ما قلت واحط معدالي، حدثني مشارح النشامة على الامثال وعلى شرة الطيب مثل عمي وخالي غرايز وكل له غريزه وفيه خصال، ولك الحمد لله كل ما طابت خصالي وسلامتك. صح لسانك. من عادني ورع وانا اسمع فلسطين اسمع حفظته دون شينها وزينه، لكن عرفته تالي وقول وامين يفزع لهم محيي العظام الدفينه، شعب عزيز ذلوه الذليلين 60 عام لين بيح كنينه مرت وحنا في التقدام لهين، والقدس الاقصى عايشنا في غبينه الطفل يذبح والمرأة بين قوسين شيء يخلي الحر عندي جبينه، استفحلوا فينا اليهود الملاعين واطلق شنف فينا تصفق يدينه، ونقول حنا المؤمنين الميامين لا والله الا اقول من خان دينه، كل العرب واستغفر الله موالين للغرب في رجل الرخاء والسكينه والصدق نور والمواقف براهين، اللي عرفته كلكم عارفينه لا عاد الله عرف ثور براكين، وفتح صناديق الحشاء والخزينه في الصدور تشيل شيل البعارين، وحمولها بين الضلوع المتينه، وصدر الرجل صندوق مفتاح العين، وقفله لسانه والاذانيه ذهينه، والشاعر لسانه يرجح موازين، والشاعر حكمه حكمته في ثمينه، والفضل الله وقفه في تقضي الدين، والروبعه وللشعر قسميه سمينها اختار وانقز زين واخلي الشيء للي بلاهم يومهم مبتلينه، طراه غير وضاع الاسلام والدين، من عاد عمري في بدايته سنينه وذا الحين عمري في بحور 30، وهذه فلسطين حزينه حزينه. سلامتكم. صح لسانك يا ابو.